بالنسبة لنا كجماهير عربية الجميع اتفق على تألق ياسين بونو. نتوجه إليه مع عبد المجيد السيباوي. يا بونو، الشعور ديالك في هذا الفوز والتتويج؟ اخويا، فوز كبير صراحه. الموسم ما كانش سهل، ولكن يعني اللاعبين بينوا بان اولا هما لعابه كبار وبان اشبيليا كيبقى فريق كبير، يعني رغم الظروف اللي تعاشت هذه السنة كيبقى فريق كبير، والحمد لله على هذا اللقب. تصدي ضربتي جزاء، باش ذكرك؟ واش نقول لك، ما نقدر نتذكر غير اجواء كاس العالم صراحه. الحمد لله. كما شتي، روما فهو ماشي خصم اللي عادي، بالاخص مع مورينيو، يعني كيدافع مزيان، ولكن الفريق ديالنا بين بان فريق كبير وكنا نقدروا ننتصروا قبل من ضربات الترجيح، mais bon كتاب لينا نوصلوا حتى ضربات الترجيح، والحمد لله سجلنا وما سجلوش، الحمد لله. لما تهدي هذا الفوز وكيفاش الاحتفال ديالك اليوم؟ كان فوز العائلة ديالي، الاب ديالي، الام ديالي، ولدي، الزوجة ديالي، كاع الناس اللي قراب ليا، الاصدقاء ديالي، وكان هذا الفوز لكاع المغاربة اللي ديما تيساندونا، والحمد لله. فحنا كنديروا جهدنا باش نشرفوا بلادنا، هادشي اللي كاين. فما كاين حتى شي حاجة اللي كتدفعنا من غير هادشي. كذب عليك كذاب، يعني لا فلوس لا حتى شي حاجه، يعني صراحة هذا الشيء اللي كيدفعنا، يعني نشرفوا بلادنا واولاد بلادنا ونبينوا بان المغاربة هما قادرين يفوزوا بالقاب كبار بحال هادو، الحمد لله. شكرا لك. الله يحفظك، شكرا. وكأن تاريخ كأس العالم يعيد نفسه في هذه المباراة.